النوعين من شركة بويا، يا ترى شو الفرق بينهم؟ وهل الشكل فقط الفرق بينهم؟ يلا نعمل لهم انبوكسينج ونشوف مواصفاتهم ومميزاتهم. ويلا نبلش بفيديو اليوم. مساء الخير واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد مع عالمنا عالم الكتروستيب. كيفكم؟ شو الاخبار؟ واليوم معنا اقوى المنتجات من شركة بويا، البي واي ام دبليو 9 والبي واي ام دبليو 6. بي واي ام دبليو 6 من شركة بويا. هذا المايك راح يجي عندي مايك دائري بيشتغل على جميع الأجهزة. راح أحكي لكم مواصفاته وميزاته إلى آخره. هلا خلينا نشوف شو بيجي مع المايك. شكلي أنا فتحت المنتج غلط، تمام، ما في أي مشكلة. وهذا هو المايك راح يجي عندي أو خليني أورجيكم هاي القطعة اللي راح تيجي مع المايك، تحويلة الآيفون والتايب سي. وهذا هو المايك، خلينا نشوفه مع بعض عن قرب أكتر. شوفوا ما أحلى ملمس المايك وفخامة المنتج، بصراحة كتير رائع. ومن تحت رح يكون مزودني مواصفاتها وميزاتها إلى آخره. ومن هون تشحن المايك قبل أول استخدام من 2 ل3 ساعات. مايك بويا رح يجي عندي دائري بهذا الشكل، ملقط، وبنفس الوقت كمان مغناطيسي، يعني بتقدروا تستخدموا المايك بطريقتين. وكمان رح يكون مزودني بهذا الريسيفر. هلا بورجيكم كيف بنقدر نشغل المايك ونجرب مع بعض جودة الصوت. وكمان رح يكون هون مزودني بوصلة الشحن، هلا رح نشوفها مع بعض. وهي هي وصلة الشحن، وصلة USB Type C. هلا بما انه شفنا المنتج وشفنا محتويات هذا المنتج، خلينا مع بعض نشبكه مع الهاتف ونجرب جودة الصوت. ما رح نعمل انبوكسينج للنوع الثاني، بس خلينا هلا نجرب جودة الصوت. رح نجرب جودة الصوت بالبداية، وبعدين رح ننتقل للنوع الثاني اللي بيجي مع فرو. وهيك بكون شابكة المايك مع الهاتف. وهلا بتقدروا تشوفوا الفرق بجودة الصوت. واللي بدي احكي لكم عنه انه شبك المنتج مع الهاتف كتير سهل وسريع، يعني ما بيغلبكم ابدا. واذا حابين تشوفوا طريقة شبك المايك مع الهاتف وتشبكوا بطريقة سريعة، راح اترك لكم رابط فيديو شبك مايك معين مع الهاتف، وانتوا راح تشبكوها بنفس الطريقة. رابط الفيديو راح يكون في صندوق الوصف. الميزة الحلوة بهذا المايك إنه لما تخلصوا أو ما بدكم تصوروا، بتحطوا المايك بالعلبة وبتتركوه، وهيك راح يشحن. واللي بدكم تعرفوه كمان إنه بتستخدموه أو بتقدروا تحكوا أو تسجلوا باستخدام المايك لشخص واحد أو لشخصين. هذا المايك له مدى إرسال تقريبا من 50 ل 100 متر. وبدكم تعرفوه بطارية قابلية للشحن، بدعم جميع الأجهزة تايب سي واللايتنينج. مناسب للتصوير باستخدام الموبايل، مناسب للتصوير للموبايلات لجميع الأجهزة. وأحلى شيء اللي بدكم تعرفوه إنه هذا المايك رح يدعم عندكم ميزة ال ANC. بما إنه هذا المايك رح يدعم عندي ميزة ال Plug and Play، يعني بس قيموا المايك من العلبة وحطوا ريسيفر بالموبايل ورح يشتغل. هلا رح نشوف المايك الثاني اللي هو BYMW 9. الحلو بهذا المايك انه رح يجي معه فروة. خليني اورجيكم هاي الفروة عن قرب اكثر، ولحتى احكي لكم اكثر انه شو هاي الفروة او شو رح تستفيدوا منها لما تركبوها على المايك. الحلو فيها انه بتعمل تقليل للضوضاء، وفيها ميزة او خاصية ال ANC. وبنفس الوقت مدى إرسال قوي جدا، بيوصل عندكم 100 متر أو أكثر. وبطارية قوية، وأهم شيء بدعم أو يعني مميز عندكم لما تصوروا باستخدام الموبايلات، تصوروا فلوجات يوتيوب تيك توك أو للبثوث المباشرة. وهذا هو المايك، رح يجي عندي بهذا الشكل، رح يجي عندي هيك ملقط، ما رح يكون مغناطيسي. ومن هون رح شغله بكبسة مطولة، رح يشتغل عندي المايك. هل أنا ما بدي شغله، رح أرجع سكره مرة تانية. وإذا أنتم بتصوروا فلوجات يوتيوب أو بتصوروا بطريقة متحركة أو بمكان مفتوح فيه هواء، هاي الفروة رح تساعدكم، رح تعمل عزل للضوضاء. صوت واضح ونقي خصوصي بالأماكن المفتوحة. واللي بدكم تعرفوه تصميم أنيق وحديث وخفيف ومميز. ورح يجي معها كمان الريسيفر اللي هو تايب سي آيفون، رح يشتغل على جميع الأجهزة. طيب يا ترى شو الفرق بين هذا النوع وشو الفرق بين هذا النوع؟ التنين ممتازين وجودتهم ممتازة، صوت واضح ونقي، والحلو فيه انه شبكه سريع وسهل، وبنفس الوقت بيشتغل على جميع الأجهزة. الفرق بينهم انه هذا بتقدروا تستخدموه للتصوير بالأماكن المفتوحة، بيعزل أو فيه عزل كامل للهواء، بيطلع صوت واضح ونقي. وهذا بتقدروا تستخدموه
والنوعين هدول بيجوا عندي مايك 2 مناسب لشخص أو لشخصين. تصميم BY-MW9 رح يكون عندي أحلى وأرتب وأخف، وإذا بدكم مايك يكون حجمه صغير وما ببين عندكم أثناء التصوير، هات هو خياركم الأمثل. بما أنه جربنا جودة صوت هذا المايك، خليني هلأ أجرب معكم جودة صوت مايك BY-MW9، وهيك بسرعة بكون شبكت المايك مع الهاتف. هلأ رح أحكي باستخدام المايك. وبما أنه شفنا المنتجين عملنا مراجعة كاملة للمنتج، عملنا له unboxing، شفنا المواصفات والميزات، احكوا لي انتو أي مايك أكثر عجبكم وأي واحد بتختاروا، وأكيد تقييمي للمنتجين 10 من 10. شوفوا جودة الصوت قديش واضحة ونقية. انتوا احكوا لي كم بتقيموا هذا المايك وكم بتقيموا هذا المايك. اتركوا لي أي أسئلة أفكار حابين صار لكم إياها تحت في التعليقات. تقدروا تحصلوا المنتج من عند شركة جو شوب جو، حساباتهم وحساباتي رح تلاقوها في صندوق الوصف. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل جرس التنبيهات ليصلكم كل جديد. بتمنى لكم نهار سعيد، إلنا لقاء آخر، مع السلامة.